رون-بوان. اليوم في الرون-بوان متاعنا باش نحكيو على موضوع اكسيون قاعد يتحكي عليها برشا على مواقع التواصل الاجتماعي. دونك باش نوضحوا بالضبط دو كوا il s'agit باش على خاطر صار شويه غلط في الموضوع هذايا. نحكيو على حمله ايدي ان انفون ا تروفي لو سورير اللي نظمها كل عام روتاري كلوب تونس المنزه، اللي هي موجهه بالاساس للاطفال اللي يعانيوا من تشوه خلقي في الفم والانف، تحديدا تشوه خلقي في الفم والأنف. دونك بالتعاون مع مستشفى سهلول وكفاءات تونسية وطب من الخارج باش يعملوا عملية الصغيرات هذم في الفترة ما بين 10 و 15 فيفري 2019. دونك أكثر تفاصيل باش نعرفوها مع حاضرين معنا سي محمد كريم الباح هكا. ايه مرحبا بيك. وسي ماهر السيفي مرحبا بيك. ميرسي بوكو يعيشك. دونك هات نبداو بتصحيح الانفورماسيون اللي هبطت بتفاصيل غلط على مواقع التواصل الاجتماعي واللي تقول انه الحمله باش تكون من 5 ل 15 فيفري وهي عباره على عمليه تجميل وحتى نمر التليفون غلط، من غير ما نقولوا شكون وسيله الاعلام اللي هبطت الاخبار الغلط هذيا، ولكن حتى نصحوا بالضبط الحمله من وقتاش لوقتاش ولشكون بالضبط. ميرسي عفاف، ونشكر شمس فام على الاستضافه. مرحبا. كيما كنت قدمت انت توا، سي فري كو اون ا يو با مال دو بروبليم كونسيرنون الغلطه او نيفو دو لانفورماسيون اللي قاعده تتداول في وسائل الاعلام. اون فيت احنا لاكسيون، احنا روتاري كلوب المنزه ينظم كل عام لاكسيون هذه هي ايدي ان انفون تروفي السورير. توا السنه هذه الدوره 19 من لاكسيون نتاعنا. سي اون اكسيون كي كونسيست à opérer des enfants, d'abord des enfants nécessiteux من العائلات فقيرة qui sont atteints de malformations de la biopalatine. كما قدمتها انت، هما تشوهات خلقية كي في الفم والحنجرة، يعني من نيسانس يتولدوا بتشوهات نعرفوهم، هذوما موجودين بكدا في تونس. ساعات ما نقولوش راهم مش موجودين، سي فري كون ا يو دي بوكو دو كام تاع تشوهات. دونك يجيونا الصغار هذوما للسبيطار سهلول، ساعة يقيدوا ولا يكلموا التليفون، عندنا تليفون يكلموه ويقيدوا ويجيونا لسهلول. غاديكا نقوموا دابور فما لا جورني دو 10 فيفري يجيونا الصغار الكل، وغاديكا نقوموا فما توت ان ستاف. جوست حاجه بركه خبيك انت عطيت الدات دو 5 au 15. هو سي با دو 5 au 15، سي دو 10. هذوك اللي حطوها سي دو 10 au 15 février. دونك لا بروميير دات هي نهار 10 فيفري نقولوا الفيزيت. فوالا باش يصير فيها الكونسلتاسيون environ entre 150 et 200 enfants. Ou ce jour-là, le staff médical, il va choisir un nombre. Un nombre exactement limité. Il y a entre 40 et 50 opérations sur toute la semaine. D'accord. Et qui fait cette sélection, c'est une sélection parmi tous les cas qui seront présents. Il y a un homme prioritaire. Et surtout les familles les familles nécessiteuses اللي بيجيو avec un carnet تاع الكلام، الكارنيه الابيض ولا ما بين 40 و 50. نقول انا مثلا جاكم 60 واحد ولا 70 واحد في من الوصفات هذوما نيسيسيتو وعنده التشوه هذايا، وكيفاش تعمل؟ من بعد هذوكم فما ليكيب دو سهلول كي اون ايكيب تبارك الله تري كومبيتونت. توا سا في دي زاني اللي هما يعملوا سو جون دوبيراسيون افيك لي ميدسان اترونجي. خاطر احنا يجونا دي جابوني، يجونا دي كنديان، يجونا دي فرونسي ou des Italiens, c'est des sommités. Ils jouent le Tunis. C'est des gens bénévoles. Ils jouent le Tunis. Ils ont ce genre d'opération. Et l'équipe Sahloul, tabarkallah, d'ailleurs نشكرهم بالكدا خاطر c'est grâce à eux que l'opération continue. ما تنساش اللي راهو مش ساهل، c'est des opérations très lourdes. احنا ils mettent à notre disposition 3 ou 4 salles d'opération, 3 blocs avec un staff de près de 120 entre anesthésistes, infirmiers, chirurgiens. En plus كنقولوا opération معناها نقولوا فما تحاليل قبل امبيلون يتعمل، اذا كان عندهم امراض اخرى برشا حاجات. Tout est pris en charge par notre club.
Et sachez que maintenant des bébés à l'âge de moins de 6 mois ils sont opérés. Maintenant femme a un bilan poussé ici لهم خاطر ما يحملوش ينجموا ما يحملوش البونج. برشا حاجات معناتها c'est des bébés très fragiles. Donc il y a beaucoup de voilà. Donc إذا كان النمبر جاء أكثر باش يكمل l'opération مستشفى سهلول مشكور. Vraiment bravo يعطيهم الصحة. C'est une équipe très compétente ولات ومتعاونة برشا. فما une deuxième option. نعطيو النيميرو نتاع التليفون نتاع الأكسيون كان هكا باش نكمل الدوزيام اوبشن معناتها ينجم يكون نعطيو ان رونديفو لاني دابري كان تبدا الحالة نتاعو ماهيش urgente نجمو نعطيوه لو رونديفو بور لاني دابري بويسك انتم كل عام تعملوها الاوبيراسيون هذيا. دونك خلينا نذكروا وانه راهو الحمله هذيا متوجهه للصغيرات اللي عندهم تشوه خلقي في الفم والانف اونيكمون اللي هما يتولدوا به اللي هو اسمه bec de lièvre. Donc هذيك هو le nom scientifique la biopalatine. Voilà. Donc, من 10 ل 15 février. On rajoute quelque chose. Là, jusqu'à maintenant, on a presque 1500 consultations. On a 545 à peu près opérations. Ils sont حتى التوا جاوكم beaucoup de demandes. برشا. حتى من الجزائر ومن ليبيا تو يكلموا فينا. ويحبوا معناتها عندنا les clubs Rotary اللي في الجزائر معناتها يبرينوا en charge les femmes معناتها des familles nécessiteuses. ديري يبعثوهم لتونس ويجيو احنا دونك انتم اللي تعبكم هالايامات وانه صارت خوذه خاطر هبطوا على اساس انه عمليه تجميل. دونك اي حد عنده اي حاجه ولا جاكم عمليه الفرز دونك زادت بلو كومبليكي بالنسبه لكم. دونك نذكروا وانه راهو متوجه للصغيرات اللي عندهم تشوه خلقي في الفم وفي الانف من 10 الى 15 فيفري. لا جورني دو كونسلتاسيون سي لو 10 فيفري. بعد ما تقولوا لهم ولا يجيو ولا تعلموه احنا لو 10 يصير الكونسلتاسيون بعد لي ميدسان يدخلوا عند ليبراسيون بعد نرجعوا لهم نقولوا لهم يا ولدك سيليكسيوني pour l'opération وي بعد il est pris en charge معناتها في السبيطار ولا نعطيوه ان رونديفو ولا سا ديبون كل حاله وكيفاش. واحنا بور معناتها véhiculer l'information, le résultat de la délibération, on a des psychiatres. مش سهل يبدا معناها تلقاهم صغيرات يستناو وقتاش باش يعمل العمليه كيما هكايا. وحاجه مهمه اللي راهو الصغيرات يجيو من تونس الكل. بيان سور معناتها تصور جاي من واحد من اخر نكته في تونس جاي يسالوه تقول له ليه مش سهل باش يقبلها فهمت. دونك عموما لازم الواحد ما ينجمش يحط روح في بلاصه الناس هذوما على خاطر صعيبه على السيتواسيون. اما على الاقل كي تقول لهم راهو السنه ما فماش العام الجاي تخلط باقي لا دليسبوار وانه اذا كان ماهوش باش يعمل عمليه سنه باش يعملها العام الجاي. دونك هذا يعطيكم الصحه ديجا في هذايا وانكم مواصلين معاهم. مش حاجه وي اي سا ميتون با من الكلوب نتاعكم الروتاري كلوب تونس المنزه ولا لي روتاري الكل حق قاعدين يعملوا في خدمه كبيره برشا في تونس مشكورين. عندكم ايفينمون واحد اخر زاده في المسرح البلدي. احنا توا الفلوس خاطر توا بور فيغ دي سو جون داكسيون لازمنا برشا فلوس ولازمنا خاطر سي دي اوبيراسيون كيما حكينا كي سون ترو لورد و سا دوموند بوكو دانفورماسيون. احنا حتى لي بارون والصغار كي يجيونا بيان سور وباش يجيك من مصروف باش يعاودوا يرجعوا لبلدانهم. من بلاصه بعيده ويسون لوجي ولا يعملوا دي اوبيراسيون واش يقعدوا يسكنوا غاديك ماكلتهم خاطر فما اللي يعديو نهار الاربعاء فما يعديو نهار الخميس. دونك تو سا سي ان بودجي كبير شويه وتعرفوا توا الوضعيه هكاك وبرا. Donc عندنا un événement le 30 mercredi 30 شهر هذا في التياتر مونسيبال l'orchestre symphonique de Carthage بقيادة حافظ مقني. داكور ان شاء الله العباد تجينا برشا. نحبكم تجيو بكثافه دابور سي l'orchestre symphonique de Carthage وحافظ مقني حاجه نظفوا بها وذنينا ومخافنا ما تستريس اللي حكيت لكم عليه في اول ايميسيون وقت الضغط نتاع التخمه اللي عندنا نتاع برشا سامحوني هكا رداءه فنيه على ثقافيه على اعلاميه على دونك فرصه
انه باش ننظفوا شويه رواحنا كي نسمعوا حاجه كيما هكايا، اي اون بلوس الفلوس باش تمشي بور لا بون كوز. وجيماجين وانه زاد الباب محلول للناس الكل اللي تحب تساهم، اللي تحب تعاون يتصلوا بكم ديريكتومون. عندنا نعملوا الزكاة، فما برشا عباد تعطينا الزكاة نتاعها. وي بوركوا با بيان pour prendre en charge un enfant. وي معناتها اللي يحب يعاوننا فما النومرو اللي هو لو 29 209 058 ينجم يكلمنا ديجا pour l'orchestre symphonique pour معناتها باش نعطيو plus d'informations s'il a envie de savoir معناتها عنده plus de détails. ولا ينجم يكلمنا يقول لنا باش نعطيو الغيب نتاعنا يعمل لنا ان فيرمون ولا يجي بحذنا للريونيون. Oui, يشوف قدامه en toute transparence. Ou celui qui on l'invite à assister le dimanche 10 février في سبيطار سهلول يشوف بعينيها شنو صاير وشنو ما الواحد. En tout cas côté شفافية و crédibilité, la question ne se pose même pas بالنسبة لروتاري jusqu'à présent الحمد لله depuis des années قاعدين يخدموا. Ils ont une très bonne réputation. Les dents les flous كل ماشيين في بلايصهم. Donc نذكر الرقم 29 209 058 29 209 058. بالنسبة للصغيرات هذوما تحبوا تعاونوهم لي زوبيراسيون باش يصيروا من 10 إلى 15 فيفري. لا جورني دو كونسلتاسيون باش تكون نهار 10 فيفري، نهار 30 جانفي نهار الأربعاء 30 جانفي باش يكون عندكم موعد في المسرح البلدي مع الأوركستر سيمفونيك دو كارتاج. المداخيل هذه الكل باش تتصرف على على وين باش يسكنوهم كل مصاريف توانسه اللي قاعدين يسمعوا فينا توا باش يساهموا باش يعاونوا حتى رجعوا الضحكه للصغيرات. Exactement. Voilà, les billets sont disponibles في الجيشة تاع التياتر municipal. Donc vous pouvez. مش غاليين برشا، c'est à 20 ou 30 dinars, donc c'est rien du tout. Ça vaut la peine. Voilà. Donc il reste pas beaucoup de billets, donc إن شاء الله نكملوهم. إن شاء الله نعملوا عليهم باش يكملوا لي بيي حتى تكون كومبلي معناها. وزاد كيف باش يعاونوا هما كما كان يقول ماهر كريم بلوتو انه تنجموا الزكاة نتاعكم تصبوها وكهو معناها سي سامبل كوم بونجور. اللي مش زكي ينجم يعاون. دونك ما نقعدوش مربوطين بحتى حاجه. جامي ساينتي حاجه معناتها اللي يحب يعاون جامي معناتها عطينا مونطون اللي يقدر كل قدير وقدره. يحب يعطي 100 يحب يعطي مليون هذاك كل واحد واللي نجم. ميرسي بوكو كريم الباح. ميرسي ا فو ميرسي ا توت ليكيب. يعيشك روتاري كلوب تونس المنزه. ربي يوفقكم ان شاء الله ويوفق كل الجمعيات والمجتمع المدني اللي ما عندوش حسابات سياسيه. اما اللي عندهم حسابات سياسيه ما نحكيوش عليهم. اللي ما عندهمش واللي يخدموا بالحق في المجتمع ويعاونوا في المواطن التونسي يلقاو منا كل الترحيب.